خلصت بقى صينيه البطاطس بالكفته من ربع كيلو لحمه مفرومه. عملنا صينيه البطاطس القمر اللي انتوا شايفينها ديت. ان شاء الله الطريقه تعجبكم، ولو زادت لو نقصت منكم الميه وهي بتستوي تبقوا زودوها حاجه بسيطه، ميه حاجه بسيطه، وشوفوا طعمها في الملح. تاني حاجه البطاطس تبقى رقيقه مش تخينه، عشان الكفته احنا بتستوي معانا بسرعه. ومستنيه رايكم واللايك بتاعكم والاشتراك في القناه، واللي متغاظ مني يعمل زيي. ويلا بقى ندخل على الطريقه. زي ما قلت لكم عايزين البطاطس مش تخينه، رفيعه. ونجيب قالب الماجي، انا بحب الماجي دوت بيتفتفت معايا بسهوله. بجيب من خلطه الكفته ديت معلقه، اخدت معلقه كده. وهجيب فلفل اسود، انا بحب اكتر الفلفل الاسود بتاعي في الحاجه. وهاخد من البصلايه المفرومه ديت نصها. البصلات ديت ولا كبيره ولا ايه، صغيره يعني في حجم المتوسط. واخد شويه الملح واروح كده مقلباهم في بعضيهم كده. ومعايا هجيب هنا محضره معلقه صلصه. الوصفه ديت معتمده على الصلصه مش القوطه. وبعدين انا حاطه طماطمايه متوسطه الحجم كده شرايح، وحاطه قرن فلفل مقطعاه 3 قطع. واللي عايز يحط قرن فلفل رومي او 2 شرايح برضو يحط، ما فيش مشكله. وهجيب شويه ميه كده وهنزلهم ايه على ايدي عشان الصلصه. واللي بتوع اليع والمش عارفه ايه يبعدوا عني، انا بشتغل بايدي، انا واحده تلقائيه وعاديه وزي اي واحده ست في مطبخها. هنا بجيب نص البصلايه التانية بحطها، وبجيب نص التوابل الكفته بنزل بيها. وبجيب البابريكا دي مش شطه، بابريكا حطي منها كتير على قد ما تقدري، بتودي الطعم في حته تانية. معاكي بقى الفلفل الاسود تنزلي بيه. معانا اللحمه المفرومه، انا خدتها ده ربع كيلو. انا قلت لكم الوصفه النهارده بربع كيلو لحمه مفرومه هنعمل غدانا. هنزل بيها كده، وهنزل واروح ضرباها كويس جدا. و... والخيط اللي هيطلع في السكينه ده ارميه. الخيط بتاع اللحمه فيه خيوط كده، الانسجه تقريبا، دي ارميها. بعد كده بقى انا بنصص اللحمه دي على مرتين، وباخد بقيه التوابل عشان اضربهم كويس في بعضهم، عشان تطلع لحمه ناعمه كده زي بتاعه الجزار، الكفته اللي انت بتجيبيها جاهزه من الجزار، تبقى ناعمه جدا كده وملمسها ناعم. وبتضربيها كده مرتين 3 لحد ما تديك القوام الكويس. وبعد كده بننزل بشوية زيت على صينية البطاطس. واللي عنده سمنة بلدي هتوديها في حتة تانية تاني خالص. بعد كده تكوري الكفتة بقى ايا كان بقى انت عايزة تكوريها صوابع، كوري. عايزة تكوريها حلقات كده، كوري براحتك انت بقى الحاجات ديت. المهم الصينيه ديت هتعجبك اقسم بالله. واللي وصل معايا لحد هنا يعمل لي لايك ويشترك في القناه. وطبعا بعد ما هخلص الصينيه وتقوير الكفته ديت، انتوا هتشوفوا الصينيه ديت هحط تاني عليها بابريكا كده فوق الوش. يعني البابريكا دي يعني بتودي الطعم في حته تانية. المهم بنحطها على النار هاديه بتنزل ميتها. ولو احتاجت شويه ميه بتزوديها شويه ميه، ما احتاجتش تسيبيها. الصينيه ديت مش بنحتاجها صوصاتها كتير. زي ما انتم شايفين الصينيه خلصت. ويلا بقى اشتراك ولايك لأم فيروز. ومع السلامه.